السلام عليكم خوتي، انا ما كنتم وحيث وجدتم. السلام عليكم بدون استثناء، سواء في الداخل او في الخارج. اليوم رانا في منطقة Blackstock Road او Little Algiers ب Finsbury Park. تلاقينا مع خوتنا هذو الشبيبة اللي جاوا ل Finsbury Park، نحييهم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راكم لاباس؟ والله غير الحمد لله. كي راكم؟ والله غير ça va. لاباس خويا؟ والله غير الحمد لله يا خويا، ياسين معكم قادم من باري. الله يبارك. واش راهم صحاب باري خويا ياسين؟ والله غير الحمد لله يا خويا، ça va. واش الظروف ثما واش خويا ياسين كيف؟ والله غير الحمد لله، ça va ça va، كيما تشوف رانا tranquille، ça va الحمد لله. هاد الساعة نقولوا ça va. متخوي شوية خاوتنا ثما؟ والله غير الحمد لله، كاين اللي كيما يقولوا كاين اللي لاباس به، كاين اللي راهو يحوس على la situation تاعو، كل واحد والظروف تاعو، هذا ما خونا يعطيك الصحة، نعاود نرجعوا خويا. السلام عليكم، معكم امين انايا من باري. كيف جينا اليوم؟ جينا نزوروا احبابنا هنا في الانجليز، في لندن exactement. يا خو حنا جينا ليك spécial، حوسنا عليك صالح. انا جيناكم. علاش؟ كي جيت كي تلاقينا، خاطر حنا ب les vidéos ديالكم رانا عايشين والله. هكذا فاك مريح طبع فيها يوتيوب صالح لندن وراك تشوف les vidéos غير الاخر. يا خويا حنا نرحبوا بكم. غير كيما ثاني تاع الفوت خدمنا مليح. عجباتك تاع برميغام هذيك؟ ça fait plaisir يا خو، ربي واحد القلوب ان شاء الله بين الجزائريين. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. خونا السلام عليكم. شبيبة. الله يسلمك خويا، واش راكم؟ لاباس خويا، مع خوتنا. الله يبارك فيك، سفيان من مانشستر. يا خويا صاحب مانشستر. جينا تلاقينا يا خويا، تلاقينا الاحباب، جينا تلاقينا نشوفوا الحب، شوفوا ربي عندنا 6 سنين ما تلاقيناش. الحمد لله تلاقانا ربي في بلاد الغربة. الحمد لله يا خويا. والله غير حبت من مانشستر باش نشوف خاوتي خويا امين، توحشتهم بريد توحشتهم. جينا تلاقينا ان شاء الله، توحشنا ريحه البلاد كذا وكذا. راك في الحي الجزائري. الحي الجزائري، c'est la première fois دخلت انا لهنا على اي حال، والله غير يعني حاجة الله يبارك خويا، ça fait vraiment vraiment plaisir يعني. واش راهم اصحاب باري، واش راه الحالة انتم مانشستر؟ دوك نرجع لك. نعم. شغل واش راه الحالة ثم في باري، واش تحكوا لنا؟ والله غير لاباس بصح انا جاب ربي الحياة في لندن خير يا. علاش؟ خير parce que بعد يقول لك كاين اللي يقول لك اصحاب باري يقول لك تطرشوا علينا، تسبوا فينا وتكبروا علينا. لا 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 لا، شكون نقول لهم دوك اصحابي، قلت لهم شغل هنايا في لندن نحسوا بلي كاين الروح. حق ربي كاين روح فيها. surtout الجزائريين. انا ولا غير c'est la troisième fois نجي لندن. جيت المرة الاولى جيت في 2011. ولا غير chaque fois نتمنى نجي نستقر هنايا. الله غالب دوكا الظروف كما يقول لك كل moment ما كاش كيفاه. mais en tout cas si ندير une comparaison بين لندن وباري، لندن خير. لندن خير بالنسبة ليا يا خويا. هكذا parce que على parce que كاين بزاف ولاد البلاد هنايا يا خويا، نلقى جاب لي ربي c'est mieux. واش عجبك في باري؟ كيفاش خويا؟ واش عجبك في لندن؟ يا خويا لندن كيما يقول لك ال people very friendly في المخ. في باريس Algériens انا بانت لي شغل شوية مرتاح. voilà déjà الحمد لله. ما في باري même زعما quartier تاع les Algériens Barbès par exemple كتلقى فيها عنان شوية مغاربة شوية Algérois، كل واحد جاب وحده. هنايا دوك بصحتك بصحتك. عند الحفاف والله غير سينما اللي يدخل السلام عليكم. مربيين حنا الناس، مربيين حنا الناس مربيين. شوف اللي ما ترباش هنا ما يترباش. صح صح. والله واش قال خويا مانشستر؟ صح والله غير صح. انت راك عايش هنايا وشايف هنايا. انا عايش لهنا. واش تشوف الانجليز كيف؟ والله غير بلاد يا اخو، واش حبيت نقول لك، بلاد صعيبة على كل حال كيما اي بلاد الغربة، بصح كيما نقول لك الحمد لله راه جاب. اسمع كنت هكذا. انا حكيم، دخلوا خونا حكيم، صحتكم صحتكم خويا حكيم. السلام عليكم. جاو باري خوتنا. اخو مرحبا بهم خوتنا، هادو جاو زارونا اليوم وحبوا يشوفوك انت يا خويا صالح. هكذا. انا على كل حال ما كنت غير همز توصل بين بصح خونا كي بك انت يعني. لا لا خوتنا كي انت كي انا كاع خوا. خداو تذكيره معنا هنا في Finsbury Park Blackstock Road، ان شاء الله يروحوا ويوليو بخير وعلى خير ان شاء الله. نولوا لكم. واش تقول للناس بيناتنا يعني في كل دول العالم الجزائريين مساكن كل يتامى؟ يا خويا واش نقول لك، الغريب ربي معاه ان شاء الله. هذه مواجيزه، هذه هي واش نقول، لانه يتيم وربي يكون معنا. امين خويا. واش نصيحتك للناس اللي يشوفوك خويا حكيم، راهم توحشوك احبابك صحابك خونا جمال تاع البلاد او يشوفك؟ مناسبة رمضان ان شاء الله، نتمنى لكل خوتنا اللي هنا والجاليه الكبيرة اللي راهي على كل حال في كل اقطار العالم، ان شاء الله يجوزوا رمضان بخير وعلى خير. وان شاء الله كل غريب يردوا لاهله غانم فارح مسرور. امين ان شاء الله. ان شاء الله انتم الوالدين اللي راكم تما ما تنساوناش بالدعاء. بالدعاء. بالدعاء تاعكم اللي رانا. بارك الله فيك خويا حكيم. وان شاء الله نوصل. ربي يحفظك حكيم. السلام عليكم. السلام عليكم. والديك. والدينا والديك. حكيم شبيبة جاوب الاعلام. واش مانشستر؟ نعاودك مانشستر. يا خويا راك تشوف رانا في فينسبري بارك مع الحباب كما قلنا، ورانا مع الاعلام الجزائري كما قال لك. هذه هي ال small town of Algiers في لندن. يعني ça fait vraiment vraiment plaisir تشوف الناس الجزائرية كذا، الحباب عند بعضها والقلوب عند بعضها. ان شاء الله خويا. وان شاء الله ربي يرد كل غريب لاهله سالم غانم ان شاء الله. يتفكرونا بالدعاء وربي يحفظكم خويا. امين خويا. عليك السلام ورحمة الله. شبيبة. يا خويا واش نقول لك، والله راني فرحان بالبزاف. راني كيما يقول لك راني عابر سبيل هنا في لندن، وانا نحب لندن. اروح تعيش معنا يا خويا، مرحبا بك. هاولك نقول له عشان نقول له انا هربوا راك شايف كيفاه يا خويا. والله غير ça fait plaisir surtout لهنا الجزائريين apparemment راكم متحدين. الحمد لله. شي يفرح. ان شاء الله واش نقول لك، ان شاء الله كاع المغتربين يكونوا الاوضاع تاعهم تتسقم، وان شاء الله وربي يوحد القلوب بين الجزائريين. امين ان شاء الله يا خويا. يعطيك الصحة خويا. بيبنا يا خو كلمة اخيرة، يعطيك الصحة déjà كي جيتنا وشقيت لنا، يعطيك الصحة بارك الله. بلا مزية خويا، بلا مزية. قلت لك والله غير نعاودها encore une fois، والله غير ب les vidéos ديالكم اللي رانا vraiment مستخلوين، رانا شغل عايشين معاكم نشوفوا كذا. وهذه هي كما قلنا، ان شاء الله ربي الوالدين ديالنا والناس كاع ما يشوفونا ما ينساوناش بالدعاء، parce que الغربة شي واعرة بزاف، الناس ما نبهمش بهذا الشيء، des fois الوحدة هكذا، mais ربي يوفق ان شاء الله. امين خويا، امين. des fois تريح تكون مريح حتى يعني ب les vidéos تاعكم شحال من خطره لحقونا ناس سمع بهم توفاو، ربي ان شاء الله يجعل يرحمهم ان شاء الله. امين خويا. ان شاء الله. وانتم الشباب تهلاو بعضكم، هذا ما نقول لك. لازم خويا كيما تهلاوش في بعضنا شنو يتهلا فينا. يعطيكم الصحة خوتي. يسلمك خويا. 1 2 3 viva l'Algérie. واش تقول الناس يشوفوك اسماعيل؟ 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم يا خويا، نقول لكم صحة رمضانكم وبارك الله فيكم، وتفكرونا بدعاء وربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتي ان شاء الله ربي يكون معكم في رمضان، وان شاء الله الاوضاع تتسقم. وعندي تحية خاصة للاب تاعي والام تاعي خاصة، وصاحبي عليلو اللي راهو في الجزائر، نقول ان شاء الله ربي يكون معاك وما نساوش ان شاء الله. وتحية لكل الجزائريين. يعطيك الصحة خويا. بيبنا انا يقول ربي يوحد القلوب بين الجزائريين، يا que ce soit هنايا que ce soit في البلاد، surtout مع راه جاي رمضان كذا. ان شاء الله ماذا بينا الناس اللي تخدم في ال commerce يهبطوا les prix باش الزوالي يعيش، باش الناس قاعدة تعيش bien. على بالي باللي الجزائريين الله يرحمهم مليح، هاوليك هذا هو الصح، لازم ما نساوهش. صح خويا، صح، وربي يوفق ان شاء الله. امين خويا. السلام عليكم. 1 2 3 viva l'Algérie، ورمضان مبارك. ونهديها كامل لولاد حومتي، نقول لهم توحشتكم بزاف بزاف، وربي معكم ان شاء الله يا خوتي. امين. السلام عليكم. كما راكم تشوفوا رانا مع خوتنا في فانسبيري بارك لندن، او جاينا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا، ويسلموا على الناس البلاد، ما نساوش ولاد الحومه والعجايز الكبار، ان شاء الله يدعوا لنا. او جاي رمضان ان شاء الله يجينا بالصحة والهنا، هذا ما كان، نطلبوا الرحمة من عند ربي، هذا ما ان شاء الله ربي ييسر لنا الايام ديالنا في الغربة هذه. الغربة ماشي سهلة، لكن ظروف كل واحد ظروفه ان شاء الله. وما ننساوش الخضرة 1 2 3 مع كامل. خويا صالح الحمد لله اللي راكم بخير، وان شاء الله يجيكم رمضان بالصحة. ان شاء الله. عليك السلام ورحمة الله. صحيتوا رجالنا. السلام عليكم، ربي يحفظكم. صحة اسماعيل.